السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين الأوفياء، نتمنىكم يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير إن شاء الله. كيف كتشوفوا اليوم جبنا لكم موديلات البنات ديال الجلالب ديال الصوف أو ديال الثوب ديال البرد، هكا شكيلات الله دارجين في السوق بالالوان اللي نتوما بغيتو. نتمنى من الله ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم هاد الموديلات البنات. موديلات واعرين كيجيو في اللبسه شي حاجة خطيرة، مع هكا ال bottillon مع السروال، هما كيجيو في اللبسه قصار، كتجي شي حاجة زوينة وبالطريزه في الوسط ديال الجلابه وسخيخنين هكا البرد. نتمناهم ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم وشكرا لكم بزاف. لهلا يخطيكم، الله يجازيكم بخير. ما فيها باس وانت كتفرجي اختي تضغطي على داك الزر ديال ال like باش ان شاء الله يوصلك الجديد. فرجه ممتعة.